أنا ينقالي محمد سالم الهمدي، وخو المرحوم محمد سعيد الهمدي، هو الصغر لي في الأسرة، وهو خويا ووالدي ومعلمي. محمد سعيد خويا أكبر مني، ولا قط يجيني ما عاد كي اللي أصغر مني، ما قط، ما نتفقد فيه شي خاسر، لا نتفقد فيه موشي معدوم. محمد سعيد الهمدي ول خالتي وعم أولادي، ونشهد له بأنه صدوق، بأنه رحيم، بأنه معلوم، بأنه متحدث. ونعرفوه محب للقرابة، منين يعود هون ما يركب وتا، يتم ماشي على كرعيه، عنده ذاك الصاك اللي فيه كتاب وفيه كرنة، ياخذ على الناس الأولى، يستشارها ويسلم عليها ويودها سريا. من مازال صغير وهو هذي حياته، غير القراية والكتبة ويبغي الناس كاملة، مانك لا يطرح قطعت بينه معاه مشكلة. هو أبويا واني بيقول كيف الناس. ما نعرف لي ما وليتش أحسن وتحاج لي بويا نجي ما قال لي واني بيك واني بوك، واني بيك واني بوك. رحمه إن شاء الله ما ذاك مش متعدل نعرفه فيه. ولا قط جاء يمشي يسوى شنبته ماشي يسلم علينا ويتفقد أخواننا، وقل عليهم ولا أقاربه، وفي شي من الذكاء ما هوش يشد على حد. Je l'ai connu comme journaliste, je l'ai connu comme homme de culture à travers des pièces de théâtre que nous avions en son temps, nous étions encore jeunes aux années 70, que nous avons joué ici à Nouakchott, que nous avons joué à Atar, que nous avons joué, je crois, aussi à Akjoujt. C'était sa célèbre pièce Libre ou esclave. Quand je lui rends visite à sa bibliothèque, il me montre des photos, il me parle d'énormément de choses. Parfois ça m'ennuie بيا ما نعرف شو مرقو، وهو هذا مهم عنده. محمد لمين تشوف هذا وخلص هذا وكذا. لا، راجل عجيب. Il représentait l'intérêt de tout le monde. Chacun voyait en lui la personne qui l'écoute, la personne qui représente ses intérêts. Donc ça, c'est une qualité extrêmement rare. Il avait cette faculté de s'approprier les malheurs et les injustices des autres, qu'il considérait comme étant siennes, et pour lesquelles il avait le devoir, me dit-il, de faire en sorte de mettre fin à leur cessation. Saïd n'aimait pas, et c'était son deuxième trait remarquable, l'injustice, l'iniquité, l'inégalité, la discrimination. Il estimait que c'était stupide, que c'était pas intelligent que de discriminer quelqu'un. Parce que c'était tout simplement se priver des capacités et des possibilités que ce quelqu'un pouvait apporter à vous-même ou à votre société. Et ce que moi je retiens surtout de Mohamed Saïd Hamoudi, c'est d'être un Mauritanien de toute la Mauritanie. C'est d'être un homme du centre. أنا وسعيد يرحمه، حد سولنا عن وين تعرفنا، لا ما هو دارك حقيقتنا. احنا خلاقة في بلد، كابرين في بلد، وديارات أهلنا كاد انهم متباستات، ومن ساعة اللي خلقنا اللي احنا متعارفين. هو extrêmement intelligent، تبارك الله، وقارين عليه les bouquins، وقاري عليه l'histoire ودائما. وبالعكس، اللي أنا نبغي le sport، هو le sport ما يبغيه. فيما يخص المرحوم سعيد نفسه، حد لا يتكلم عنه، يقد يقول إنه إنسان خارق للعادة بالنسبة لحضارتنا احنا الموريتانيين، بمعنى أنه مانك لا تسمعيه، والله مانك لا تسمعوه يتحدث بشي ما هو صالح عن حد. ومن طبيعته، وهذا من تعاليم الإسلام، أنه الناس كاملة يحكم لها بأحسن المظنة ولا يلود ذاك اللي فيها. ونعرفوا على أنه ما عدل، ما هو شيء مضبوط، ولا قط زلق في رقاج، ولا قط ضايق مع رقاج، ولا قط عاد وحل فيه، ما هو ذاك اللي يلطي وحل فيه بصفة مضبوطة ومسؤولة. J'ai partagé avec lui des moments de militantisme des droits de l'homme. Pendant qu'il a été désigné président de la Commission des droits de l'homme, dont j'étais membre, c'est en ce moment-là que j'ai encore découvert, non pas le diplomate, l'homme de culture, l'homme de lettres, mais aussi l'homme de combat pour les droits humains, l'homme de combat pour la justice. J'ai connu l'homme intègre, l'homme ouvert, l'homme de consensus. C'était un homme différent de ce que je connaissais, particulier, iconoclaste, surprenant. يجيني هنا تياه تملى قاعد عليه الصف يقرأ. من ذاك يقول لي، مرة قال لي: له تمرات، خالقين تمرات فمي يلموهم الشباب يده للزرايب، زينات يعودون خير من ذا التمر في الدار. مثلا يعرف مزاح للناس، مزاح للناس. وانت انا هو عند قرن ذا البيت بماعين بسيطين، تعرفي طويصة صغيرة، لا طاسة قاع ما هي طابلة، وكاسين، وبريق، يقول لي: هذا هو اللي نبغي أنا، هذا هو. هذه هي حياتي أنا. وإنسان طيب، وسريته ما هي محيلية، محال ولا قط قال لنا شيء. أنا عيا ينفقع علي، ما نوصل الدار يتلفن علي: يلي ولي وهيله، ولي وهيله. يا خويا، لا قلت لك ما هو حق، أنا هو اللي ظالم. مشي إنه منفقع علي. تم عشيرين ذو جاء، ذو جاء يضحك. ايوه، انت فقعت مولي؟ والله أنا، لا، أنا هو اللي فقع. قول انت، أنا سعيد، أنا ما تفقعني سولقتي. سعيد قليل نوعه من الرواقي. وحد فات تعرف معه ما تنساه. اللي ما نكله، ما ولي عدل لك شيء عقر خلاقي. يسوى شنو؟ إنسان مسالم وموثوق وطيب ومحرر الأمور ونزيه وتقي. لا نعرف فيه ما هو شيء زين، لا نعرف فيه شيء ما هو معلوم. لا سعيد، يعطيه الرحمة. ما كيفه حد. نتايج راجل ذكي وقرا صقيل ولا يقد قاع يوفى اللي فيه من الفوايد وشي صالح. وكلمته نتيجته وصراحي ويا كامل ما قط كسرنا له شيء أسوأ هو شنو. نعرف أنه أخلاقه حسينة، لا قط شفنا عليه السوء. نلقاو هون عزايز ضعيفة، سودان وعياو يعودوا بيضة. وكهول فيهم شعم، فيهم ضرك واحد في راسي التجري. ذا هو مذرع، يا وني. أنا نعرف ذيك الساعة نردحوا في الولد الفلاني، نعرفه. ذا هو قاع متماجز تبارك الله مع الناس كامل. ونفطن له أنا لا يعطي شي ونقبض أنا ونتحيد عنه. هو ما يبغي تعرف يعطي شي قدام اللي حد لعله. تحيد عنه، يدير له شي في بنتي، هاك، هاك، هاك. يا أخوي، هذا شنو يقول له؟ يقول له: هذا لا، هذا لا. بنادم أموره كاملة، داره الآخرة يعمل فيها دايما على ستره، ما هو على معرفته. ندرك كان سمعت. بنادم زين، ما قد تكسر. Tout ce que nous pouvons lui souhaiter, c'est vraiment qu'il repose en paix. إنا لله وإنا إليه راجعون.